قالها راجل. ولا نشوفوا الميلي هذاك تاع النينو. شوفوا الميلي تاع النينو، ها خاوتي الميلي تاع النينو في ال jaspe كيف يخرج. ميلي تاع النينو، اصبر تشوف باش ما يتخبطناش نشوفوه مليح. ميلي تاع النينو la femelle jaspe الله يبارك. شبوبيه شباب mais بصح بغينا مقنين ولا مازالوا صغير. مازال ما تكونفيرماش. مازال ما تكونفيرماش. او يتلقم مومو. ماما يتلقم. الله يبارك. شاري مرحبا بك. نورا انا خيرتها انا خيرتها. السلام عليكم، صباح الخير عليكم الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. حراش اليوم ريحوا معنا ندخلوا نشوفوا واش كاين، ما تزابيوش. مرحبا بكم. الله يبارك. toujours مع canari satinée. ال satinée شحال راهو الجان اليوم هنا خونا؟ récessif كامل. الله يبارك. مازال ما سموناش فارس، عطاوني على بالراس 750. حبه ولا كوبلا؟ حبه. هادو في البوايا كاينين هنايا البينو، كاين من تحت récessif. كاين récessif même jaune porteur récessif ولا ال jaune هذا؟ باباهم لوتينو. ال jaune هذاك باباه لوتينو. كاين هنا femelle كاين واش. الله يبارك ما شاء الله. blanc dominant هذيك. الله يبارك. وعندك هنايا الالبينو هكذا، وكاين récessif porteur albino هكذا. كيما هذا الشيء. الله يبارك ما شاء الله. شوفوا مليح. الله يبارك. هنا شحال راه يدير الالبينو؟ يا خو كيما في ال épi دار 25. البينو في ال épi دار 25000 دينار جزائري. وفي ال consort هكذا؟ هادو c'est des femelles واجدين. فمالات واجدين. 25 الحبة. 25 الحبة فمالات واجدين. ال porteur دار 11. 25000 دينار جزائري، وال porteur دار 11000 دينار جزائري. الله يبارك. نروحو نجيب لكم رقم الهاتف، numéro téléphone كيما العادة حبيبي. هادو شحال راهم يديروا هنا؟ كاين انا نسيت ال prix، كاين 1100 ال porteur 1100 والالبينو 25. 25 والالبينو 25000 دينار جزائري. femelle اللي واجدة وال mâle épi albino. عطينا numéro كيما العادة. 0556 0556 90 90 27 27 74 74. مرحبا بكم حراش toujours. الله يبارك. ال albino toujours. واش ناوي؟ الغالي كاع في السوق. شحال راه يدير الالبينو عند خويا اليوم؟ 15 الحبة. 15000 دينار الحبة، 1,500,000. الله يبارك. numéro téléphone كاين ما كان لا نيغوسيو بزاف. 2023 في زوج. في زوج. الله يبارك. كاين في ال dominant albino، في ال dominant كاين في اللوتينو. الله يبارك. des porteurs albino. des porteurs albino كاين في ال dominant zéro rouge كاين. شحال numéro التليفون تاع خويا؟ 0770 077 29 29 04 04 78 78. واش من جهة راه خويا؟ وفارق. وفارق. مرحبا بكم. مهتم التص. السلام عليكم. السلام عليكم. les pots chromes rouges موزا les jeunes هادو تاع 23. الله يبارك ما شاء الله. كاين mâle و deux femelles هكذا واش غلط؟ الله يبارك. شحال راه يدير موزايك اليوم؟ مازال كريستال خويا. صباح الخير خويا. لاباس الحمد لله. احكي لي numéro التليفون. 0552 61 61 39 39 0 0 0. شنو جهة راه خويا؟ شنو جهة راك؟ بودوا. مرحبا بكم حراش مهتم التص. ال ordinaire toujours اقوى كناري في السوق. 80000 jeune اليوم. 80000 اليوم ال jeune. سوق الجملة خويا تاع الكناري هنا. الله يبارك. وال adulte شحال راه يدير؟ من 180 وروح حتى لمن 220 200 واجد ماشي واجد. الله يبارك. مليون. شوية صرف طاليت سوق. numéro téléphone كاين الا تحق 40000 خونا، عندي 40000. الاخرين ما تديهمش هذوك. 097 10 39 80. مرحبا بكم. الله يبارك. السلام عليكم. toujours مع خونا بدر الدين. بدر الدين. الحراش. الكناري شباب دائما كاين ال agate، كاين ال jaspe، كاين ال brun، onyx، كاين. كاين الفاو، كاين كاين الالبينو، كاين اللوتينو. كاين ال albino، lutino. والله هذا récessif. كاين récessif. اه، هذا récessif. هاي باش. récessif وال lutino porte. ان شاء الله. ال jaspe شحال دار ال jeune اليوم؟ ال jaspe من عندنا من 2 mois ل 4 mois، السومه 600 الكوبل. 600,000 couple. منا فروخه ثاني حبط معايا من هنايا، هادو فروخه منا فيني نسقطهم من 6 mois ل 8 mois، فروخه تاع novembre، la fin تاع اكتوبر. صحيح، هادو ما راهم 800 ال couple. الله يبارك. واش فين نسقطهم ما شاء الله. ال adulte من هنايا 500 الحبه، واجد. كاين agate راني نشوف. واجد دائما. انواع الحال. كاين noir blanc، هذيك femelle. هذيك femelle، اه. noir blanc mosaïque jaune ولا واحد؟ لا، هاك الموزايك. آه، روج هذيك، rouge rouge. rouge rouge، صحيح. هاك ال mâle ديالها. الله يبارك، هذا ال mâle. صح. وال brun هذاك porteur fauve، كاين حبه fauve، non؟ لا، هذا كرد هو هكا. الله يبارك، ما شاء الله. كان منا ثاني ال brun، فروخه porteur في deux fauves بال garantie خوتي. الله يبارك، وال satiné معاه. satiné رخامه ثاني عندنا هنايا ثاني. خلي هذاك. آه يا راه. هذاك ساهل. آه، قالها راجل. ولا نشوفوا الميلي هذاك تاع النينو. شوفوا الميلي تاع النينو، ها خوتي الميلي تاع النينو في ال jaspe كيف يخرج. ميلي تاع النينو، اصبر تشوف باش ما يتخبط نشوفوه مليح. ميلي تاع النينو مع femelle jaspe، الله يبارك، شبوبيه شباب، mais بصح بغينا مقنين ولا؟ مازال صغير. مازال ما تكونفيرماش. مازال ما او تكونفيرماش. يتلقم مومو. ماما يتلقم. الله يبارك. شاري، مرحبا بك. مرحبا بكم. numéro التليفون عطيتني. اه، نعطو خويا 05 40. 045. 96. 96. 59. 59. 72. 72. الاربعاء البوليده دائما خوتي، وال livraison disponible 58 ولايه. مرحبا بك. بصحاب الجمله، بصحاب ال détail. صحيح. toujours مع canari jaspe 2023. شحال راهو يدير الفرخ jaspe خويا اليوم؟ فيهم 250 ريال. قال فيهم 250 الف، الله يبارك. ال ordinaire هذيك. jaspe jaspe jaspe. باباهم جديد مع الكلاسيك. هذيك double délétion، الله يبارك، ما شاء الله. هذاك ما شاء الله. ما شاء الله، la couleur شابه، باستيل هذه la couleur، شنو شغل brun، blanc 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 brun. راح قلت قهوه. الله يبارك، كرام ما شاء الله. 250. كاين هذه ال ordinaire épis. تاع مقنين، واجده هذه واجده هذه. الله يبارك، شحال تحسب فيها هذه؟ 200 ثاني. 200,000، الله يبارك. 180 بها. numéro التليفون عندها؟ 055. 055. 74. 74. 86. 86. 91. 91. مهتم يتصل، حراش toujours. toujours. بارك الله فيك خويا، الله يبارك، ما شاء الله. 2023 عندهم واحد 5 شهور. canari lutino هكذا. اه، كاين femelle واجده. lutino adulte. كاين femelle واجده. 2021 هذه، والاخرين 23. الاخرين 23، عندهم 5 شهور، 6 شهور. شحال يدير تاع 5 شهور 6 شهور الحاج؟ هذا فيها 500 الواحد. 500,000 الواحد، وال femelle واجده شحال دارت؟ كيف كيف. 500,000، الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله. نزيدو نشوفو طارة، طارة فنزويلا، كاين les mâles، deux mâles في deux femelles. mâle و femelle. الله يبارك، شحال راه يدير الحبه الحاجه؟ 1200. 1200، 12,000 دينار جزائري الحبه، طارة فنزويلا ما شاء الله. اعطيني رقم الهاتف. 055. 055. 93. 93. 90. 90. 73. 73. ريحوا معنا، نجيب لكم غير شباب. مرحبا بكم. الكناري في الحراش toujours، واش عنده خويا récessif؟ كاين jaune porteur blanc. Jaune intensif porteur blanc هكذا. Porteur blanc، كاين couple satiné واجده. واجد، شحال دير couple واجد؟ 1200. 12,000 دينار جزائري، وال récessif؟ عطاونا 400 الحبه. عطاو 400,000. 400. فروخه satinée. هادو ما صغار تاع 5 شهور 4 شهور. 5 شهور 4 شهور، فروخه satinée. كاين في ال blanc. في ال blanc شحال هو يدير؟ 1200 الحبه. 1200 الحبه، وفي ال jaune؟ كاين في ال jaune يدير porteur de blanc ثاني، يدير 500 الحبه. 500,000 الحبه. هادو في اربعه يمدوا ال blanc. الله يبارك، الله يبارك. خلينا رقم الهاتف تاعك. ماشي مشكل، 066. 066. 42. 42. 53. 53. 51. 51. وكاين numéro ثاني، عندك ثاني. اعطي اعطي، مدار، ماشي مشكل. 05 59 05 59 55 55 95 95 73. 73. كمال. مهتم التصل كمال براقي، مرحبا بك خويا. يجي من عند الهاوي نتهلاو فيه. الله يبارك. واش عندك لهنا؟ albino. اه هذا لو من تحت. هاوليك هذا اللي كاين épis هاوليك. في ال épis. épis، هذا هما jeunes intensifs. شحال يدير البينو عند خويا؟ البينو مازال ما ساوموش. مازال ما ساوموش. numéro التليفون عنده؟ شحال ال numéro تاع خويا؟ 06. 06. 62. 72. لا، 06 62. 06 62. 73. 73. 64. 64. 73. 73. واش نجي يا خويا؟ مرحبا بكم، السلام عليكم. مهتم التصل. canari blanc dominant، الله يبارك، 200 الف الحبه، ما شاء الله، 2000 دينار. هذا adulte كبير، هذا 2023 هدايا، الله يبارك، ما شاء الله. عنده numéro téléphone؟ كاين 6 شهور، 6 شهور، 7 شهور هادو، الله يبارك. numéro téléphone كاين؟ اعطينا numéro. 06 99 10 44 71. شو مجهة اخويا؟ بوسعادة. مرحبا بكم، يعطيك الصحة حبيبي. مهتم يتصل. دائما من سوق الكناري عند عمكم اسماعيل، toujours ال jaspe، الله يبارك. jaspe ما بالك شحال راه يدير؟ هنا كاين ال satiné، كاين lutino ولا يقدر يكون porteur، كاين ال mosaïque rouge، ال poivron rouge، الله يبارك، ما شاء الله. Satiné blanc récessif، blanc récessif شحال راه يدير اسماعيل؟ Blanc récessif شحال؟ هذا. Satiné ياك. هذو الفروخ يديروا 22 كوبلا. 22 couple. وال mâle هذاك يدير 17. الله يبارك. باقا 2022. الله او يبارك. خادم ليش. مليون و700 ومليون و100 الحبه. وال jaspe شحال دار؟ هذا كان سوق الحراش اليوم، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. مرة جاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه.